مرحبا بكم في قناة أم ياسمين للوصفات الصحية والجمال والطبخ وكل ما يتعلق بتدابير الحياة اليومية. اليوم سيداتي غنقدم لكم وصفة بسيطة وهائلة، هي على شكل وجبة عشاء أو غداء اللي كيفضلها للغدا يستعملها، حتى أنا متأكدة أنها غتعجبكم وغتداوموها إن شاء الله. في هذه الوصفة غنحتاجو الكاس ونص ديال الروز، هذا روز كلاصي صفر كنفضلو، سلقته ديجا في شويه ديال الملح. ونحتاجو جوج حبات ديال البطاطس كبار، سلقتها حتى هي في شويه الملح والبزار. هنا استعملت حبه كبيره ديال الفلفله قطعتها على هذا الشكل شرائح. وهنا استعملت جوج حبات صغار متوسطين ديال الدنجال. عندنا هنا مفروم ديال الفرماج احمر، هنا استعملت فرماج احمر، نتوما تقدروا تستعملوا اي فرماج كيعجبكم. هنا عندنا شويه ديال القزبر ومعدنوس، انا كنحتفظ به في المجمد كما كتشوفوا. غنحتاجو ايضا الكاس صغير ديال الحليب، يعني كاس ديال اتاي ديال الحليب، جوج ديال البيضات وشويه الملح وشويه ديال البزار. يعني هاد الوصفه كامله كنستعملها غير بالملح والبزار. كاول خطوه غناخذ جوج معالق ديال الزيت، بسم الله، بحال هكا، معالق يكونوا ما عامرينش. هاد المعالق ديال الزيت غتحاولوا تدوروها مزيان على المقله ديالكم كيف ما غادي تشوفوا بحال هكا، يعني غادي لحد في القد على الدوره ديال المقله اللي غتستعملوا فيها الزيت. حيت في هذا الزيت ان شاء الله غادي ناخذوا الدنجال غنديروا له نص قنيه ونص شويه، يعني كتستعملوا غير شويه ديال الزيت كيف ما غادي تشوفوا معايا. غادي نديروها على نار مهيله، انا درتها على الراس صغير كاع بحال هكا. نقصوا البوطه وغتاخدوا هذوك الدنجال، بسم الله، تفرشوه هكا كيف ما تشوفوا. يعني قطعته شرائح رقيقه، كل ما كان رقيق كل ما احسن. يعني كيف ما قلت لكم هاد الوجبه كتجي هائله جدا، وبالنسبه للاطفال اللي ما كيبغيوش ياكلوا الدنجال ولا الفلفله، انا كنضمن لكم انهم ان شاء الله غياكلوهم، حيت الدنجال في هاد الوصفه تيجي معلك، تيجي المذاق ديالو مختلف وزوين. صافي غناخذوا شويه ديال الملح هكا، انا ما درتش الدنجال كامل، يعني غندوز بشويه بشويه، شويه ديال الابزار بحال هكا. نزيد شويه العافيه. صافي غتخليوهم بحال هكا، هما نورمالمون بحال هكا كيتشواو وكيتقلاو او ميم طون، كيجيو ناشفين. غتستمروا بحال هكايا وتبقاو كل مره كتقلبوا الجهه الاخرى باش يدخل لهم شويه الزيت غير بيديكم حيت مازالين باردين. استمروا بهذه الطريقه. صافي ها هو الدنجال ديالنا وجد، نحيدوه الطريقه وغير تلصق معكم شويه حيت راه مشوي. غناخذوا جوج معالق ديال الزيت، ما تحتاجوش تغسلوا المقله ديالكم حيت هذاك التحمر هو اللي تيعطي داك المذاق البنين في هاد جوج مكونات. طريقه الفلفله غنستعملوها غير مره واحده، بسم الله. صافي غناخذوا الملحه حتى هي في الكبزه، شويه ملي طيح تماما، يعني متبقاش بحال هكا واقفه، غنزولوها. هادي مازال شاده شويه، مازال خاصها زيت حمار، وهذا هو اللون اللي خاصكم تحصلوا عليه هكا. صافي غنزولوها. صافي كيف ما كتشوفوا باللي الدنجال ديالنا ها هو يكون في هذا اللون، صافي كيولي هشيش ورطب. الفلفله كذلك. دابا جميع المكونات عندنا موجودين،
غادي ناخدو المول ديالنا. انا غنستعمل ان شاء الله هذا المول اللي نوريه لكم بشكل واضح. هذا هو المول اللي غنستعمل. هو كيف ما كتشوفوا واخا كيبان لكم كبير، هو صغير ماشي كبير. هذا اول استعمال ليه صراحه. انا اول مره غنستعملو قدامكم، ما عارفاش شحال غادي يهز ليا ديال الخضره. المهم فيه في الطول ديالو 28 سنتيم، وفي العرض فيه غير 17 سنتيم. يعني هذا بالنسبه لعدد الافراد ديال الاسره ديالها كبير. استعمل ضعف المكونات ديال الخضر، وراه نفس النتيجه غتحصل عليها ان شاء الله. غير هو في هذا النوع من الوجبات من الاحسن كنفضل يكون المول طالع من الجناب باش كتحصلوا على طبقات. بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ المول ديالنا غندهنو شويه بالزبده، حتى ديك الزبده كتعطي ديك النسمه زوينه. شويه الزبده بطريقه دهنو مزيان بالزبده. صافي. كأول خطوه غادي نحطو الطنجال، نسرحو الطنجال ديالنا بهاد الطريقه هكا. يعني تحاولوا تجيبوه مقاد بهذا الشكل. ما غتندموش ان شاء الله الا جربتوها. وصفه هائله جدا وصحيه كيف ما قلت لكم قبل. صافي، هذه الطبقه الاولى. من بعد كل طبقه كنديروا الرز. بسم الله. ناخذ شويه ديال الرز غادي نفرطوه فوق من هذا الطنجال كطبقه ثانيه بهذا الشكل هذا. شويه ماشي بزاف. هكا تحاولوا تقادوه شكل. صافي. نستعملو كطبقه ثالثه الفلفله. الفلفله غادا تجينا غير في طبقه وحده، هي طبقه ثالثه. اللي بغات ديرها كتعجبها المذاق ديال الفلفله بزاف تضاعف المكونات ديال الفلفله وتحصل على طبقات اخرى منها. انا كنستعملها غير في طبقه وحده هكا. صافي هادشي بهاد الطريقه هادي. صافي غنعاودو ناخدو الرز كيف ما قلت لكم. من بعد كل طبقه كنستعملوا الرز الشكل كيف ما قلت لكم. انا هذا المول يعني اللي كيهز تقريبا شنو نقول لكم عدد الافراد ديال جوج افراد ولا حتى ثلاثه كاع. استعملت كاس ونص ديال الرز. ما قلت لكم روز كلاصي الصفر اللي كنستعمل انا. وانتم الا كتفضلوا شي روز اخر تستعملوا ماشي مشكل. هذا غير كنفضلو انا غير حيت ما كيتعجنش كيعجبني. صافي. دابا غناخذوا البطاطا استعملها حتى هي غنسرحوها بنفس الطريقه بهذا الشكل. ما قلت لكم ديجا سالقاها بشويه الملح والابزار. الا بغيتو تستغنوا على الابزار تستغنوا عليه ماشي مشكل. هكا حتى نكملوا الدوره ديال المول ديالنا بهذا الشكل هكذا. نعاودو خصنا دابا نعمروا هاد
شويه الصغار اللي تيبقاو لينا بدوك الطونفه اللي تيكونوا ديجا مكسرين بالطريقه هذه. صافي غناخدو عاوتاني الرز نسرحو الشكل. دابا غنعاودو نستعملو داكشي ديال البنجان اللي باقي، ما عرفتش واش غادي يقدني. المهم انا غادي نستعملو كطبقه ثانيه من البنجان بهذه الطريقه هذه. ما كتشوفوا شاطوا ليا شي حبات من البطاطا، كيف ما قلت لكم انا ما عارفاش هاد المول اول مره غنستعمل غادي نخدم به. يلاه كي خديتو ما عارفاش شحال كيهز ديال الخضره، يعني يلاه غادي نحسب ليه لابار ديالو. تقريبا هز ليا نقولوا 2 بطاطات صغار اللي عندها نفس القطر ديال المول ديالي. صافي هادو ما غاديش نضيعوهم، غنعاود نستعملوهم، ولكن غنخليهم هما الاخرين من بعد هذا الرز اللي غيبقى لنا. كتشوفوا كاس ونص ديال الرز كفاني في جميع الطبقات. طريقه نحاول نقادو باش يجيو الطبقات مقادين، متجيش بلاصه مايله وبلاصه مهزوزه، تقطع كيجي مقاد. نستعمل اليد ديالي صافي. وهادو اللي بقاو لينا غنحاول نقطعهم بهذا الشكل، نفرتوهم فوق الرز بالشكل هذا غير بيدينا. اللي بغات دوزهم في الحكاكه دوزهم ماشي مشكل. انا غير حيت عرفتو ما غيكفيونيش كطبقه قلت لهم فرتتهم شكل. صافي غنستمروا حتى نكملو نقادوه بحال هكا. صافي دابا غادي تبقى لنا الطبقه اللي غنديرو فيها البيض، غنطربو فيها البيض والحليب وشويه ديال الربيع اللي كنت قلت لكم، قزبر ومعدنوس. صافي غناخدو واحد الجبانيه غنستعملو 2 بيضات. بسم الله. صافي غناخدو الحليب، انا استعملت الحليب غير باش يروي ليا شويه الاكله ديالي، حيت ما استعملت حتى شي صوص يعني غتبقى ناشفه. غير قلت نزيد الحليب باش شويه يدم ليا الوصفه. اللي بغات تستعمل شي صوص ولا صوص طوماط ولا اي صوص تستعملها، انا كنفضل ندير غير الحليب مع البيض وشويه ديال الربيع هكا. ناخذ شويه القزبر ومعدنوس حتى هو نخلطوه. صافي نطربو الكل. بسم الله. شكل هذا نسيت البزار والملحه ضروري، يعني كل حاجه خصها تنسم بوحدها. نضربو الكل شكل.
غنضيفوه للأكلة ديالنا. هنا نفرقوه على جميع الجهات بهذه الطريقة. صافي صافي. وكآخر خطوة غناخدو الجبن من الفرن. كيف ما قلت لكم، اللي بغات تستعمل فرماج احمر تستعملو، واللي ما كتفضلش النكهه ديال الفرماج احمر تستعمل اي جبن اخر. حتى داك الفرماج ديال الساندويتش تقدر تستعملو، راه حتى هو كيجي هائل، يعني تستف دوك المربعات كيجيو زوينين. واللي بغات تستغنى عليه ماشي مشكل، حيت كاين البيض. ديري البيض، حتى البيض كيعطي داك التقرميشه من الفوق زوينه. صافي غادي نفرقوا هاد الجبن ديالنا على جميع الجهات بنفس الكيفيه بالطريقه، وندخلوه للفرن. نشعلو عليه من التحت باش يتحمر شويه. كيف ما كتشوفوا، كيف ما كتعرفوا بلي المكونات كاملين طايبين، يعني غادي غير يتماسكوا، داك البيض يطيب لينا ويجمع لينا الخضره اللي ديجا طايبه. اذا هذا هو الشكل النهائي ديال الوجبه ديالنا ولا ديال الاكله ديالنا. كيف ما كتشوفوا كتجي هائله، باقا سخونه يلا خرجتها من الفران، كتجي مقرمشه من الفوق بحال هكا ومحمره، وكتجي هائله جدا. جربوها وما غاديش تندموا. وها هي مقطعه، غادي نوريها لكم باش شوفوا كيفاش كتجي عاليه وطبقات بحال الشكل ديال الكيك. كتجي بنينه بنينه بزاف. كنتمنى من الاكله ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنىكم تعاونوني باللايكات والتعليقات، ودعموني ودعموا القناه ديالي حتى باقا جديده، وحتى انا باقا مبتدئه. وكنتمنى من كل قلبي نكون خفيفه على القلب ديالكم وتجربوا هذه الوصفه ديال اليوم. والى اللقاء.